بسم الله الرحمن الرحيم। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। قبل الإسلام فأعزنا الله بالإسلام وجعلنا رعاة الإنسان. ثم أنادي أسامة من إيلون المتعلم للصف السادس من العربي فليلقي خطبته على الموضوع المحدد الرسالة والدعوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين رب السماوات والأرضين والعاقبة للمتقين الذين استنفذوا مواهبهم الحكمية والفكرية في خدمة الدين المتين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الاحتفال الموقر وأساتذتي الكرام وزملائي في الدروس، إني أريد أن أخطب أمامكم خطبة عربية وجيزة سلسة حول الموضوع الرسالة والدعوة، وأرجو منكم أن تستمعوا كلامي بشوق ورغبة. أيها السادة، هذا من المعلوم أن حياة الأمم بالرسالة والدعوة، وأن الأمة التي لا تحمل الرسالة ولا تستصحب الدعوة حياتها مصطنعة غير طبيعية، فإنها كورقة انفصلت من شجرتها فلا يمكن أن تحيا بسقي أو ريح، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. إننا أمة الحاضر وأمة المستقبل قد كتب لنا الخلود والنصر، لأننا أصحاب دعوة ورسالة نبوية، وهي الدعوة الأبدية التي قضى الله بخلودها وظهورها، فلسنا تحت سيطرة المادة وحكم الزمان، بشرط أن نقوم بدعوتنا ولنستقل برسالتنا ونعود أمة دعوة نبوية كما بدأنا، دعوة فيما بيننا معشر المسلمين ودعوة في غيرنا من الأجانب في الدين. أيها السامعون الكرام، لقد تخلفنا عن الأمم المعاصرة في العلوم الطبيعية والأسباب الحربية وفي الأخذ بأسباب الرقي المادي بعدة قرون، وقد كانت المسابقة بيننا وبينهم كمسابقة الأرنب والسلحفاة، إلا أن الأرنب كان ساهرا مع خفته وسرعته، والسلحفاة نائمة رغم بطئها وثقلها. فلو حاربنا هذه الأمم اليوم لاستغرق ذلك قرون. ثم كانت المقارنة بحساب دقيق، فإذا فاق العدو وسبقنا بشعرة في القوة المادية والعدد الحربية رجحت كفته، لأن المادة عمياء، وهي من القساوة والحياد التام بمكان لا تفرق فيه بين الحق والباطل والشريف والوضيع، ولكن الرسالة والدعوة وهي الروح التي تقهر المادة وتسطر الأسباب وتستنزل النصر، تأتي بخوارق ومعجزات، وطالما قهرت القاهر وفتحت الغالب، وطالما خضعت الحكومات القاهرة ودانت الملوك الجبابرة بقوة الدعوة والرسالة للمماليك والصعاليك. وقد جربت ذلك هذه الأمة مرتين بوضوح في التاريخ. مرة لما خرج العرب من جزيرتهم إلى البلاد الرومية والفارسية في ثياب صفيقة مرقعة وفي نعال وضيعة مخطوفة، يحملون سيوفا بالية الأجفان رثة المحامل على خيل قصيرة متقطعة الغرب، وسرعان ما قهرت دعوتهم ورسالتهم وحياتهم الأمم الرومية والفارسية التي كانت كدمي كفيت حللا فاخرة وأعوادا أسئلا إلى الجدار لحرمانها من رسالة وقعودها عن دعوة. وكان الانتصار في الأخير للرسالة على النظام وللروح على المادة وللمعنى على الظاهر. ومرة ثانية
لما قهر ابتكروا ذلك الجراد المنتشر العالم الإسلامي من أقصاه إلى أقصاه، وخزلوا شوكة المسلمين فلم تقم لهم قائمة ولم يقف في وجههم واقف، وكاد المسلمون يصبحون أثرا بعد عين، واستولى اليأس على قلوبهم، حتى كان من الأمثال السائرة إذا قيل لك أن التتر انهزموا فلا تصدق، هنالك فعلت الدعوة الإسلامية فعلها ونفذت فيهم، وإذا القاهر يصبح مقهورا، وإذا الفاتح مفتوح لدين المفتوحين، وإذا التتر يتلفظون بكلمة الإسلام ويدينون برسالة محمد صلى الله عليه وسلم ويصبحون أمة إسلامية. وإن الرسالة الإسلامية لتأتي بالمعجزات اليوم وتقهر الأمم طوعا لا كرها بسلطانها الروحي ونفوذها العجيب. أيها السادة المسلمون، إن آباءكم قد انتشروا في عواصم الجاهلية الأولى ومراكزها الكبرى يقولون الله ابتعثنا لنخرج العباد من عبادة المادة، الله ابتعثنا لنخرج العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام، وخلصوا الأمة الرومية والفارسية من عبادة المسيح والصليب والأحبار والرهبان والملوك، وخلصوا الأمة الفارسية من عبادة النار وعبودية البيت الكيان، والأمة الطورانية من عبادة الذئب الأبيض، والأمة الهندية من عبادة البقر، وأخرجوها إلى عبادة الله وحده، وأخرجوها من ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. هذه هي الدعوة التي تهيب بكم يا رجال العالم الإسلامي، وهذه الإنسانية البائسة تستصرخكم وتستغيثكم على أعدائها، وليس العالم اليوم بأقل ظمأ وأقل فاقة إلى الدعوة الإسلامية الصحيحة منه بالأمس. أخيرا أدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقنا إلى الدعوة أن ندعو إلى الدعوة الإسلامية، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.